السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد في وصفة جديدة. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم كيك كتجي معلكة بالتفاح، لذيذة بزاف وبنينة. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وفرجة ممتعة. غادي نبداو بالمقادير ان شاء الله. اللي غادي نحتاجو في هذا الكيك: عندنا كاس ديال سكر سنيده، الكاس بقياس العنبه، كاس الا ربع ديال الزيت المائده. هنايا عندنا ياغورت بمذاق الفاني، وهنا عندنا 3 تفاحات اللي غادي نقوم بالتزيين ديالها، وعندنا خماره من فئه 15 غرام، وواحد الكيس من الفاني، وهنايا عندنا رقائق ديال اللوز والفاني للتزيين، وعندنا هنايا واحد حامضه غادي ناخذ القشور ديالها والعصير ديالها اللي غادي نضيفوه في الكيك. وبالنسبه للدقيق عندي واحد 250 غرام ديال الدقيق، ما يعادل واحد الزلافه هكاك ديال الدقيق على حسب الخليط. غادي نبداو ان شاء الله. غادي نضيفو هنايا سكر الفاني، وغادي نضيفو ديك القبيصه ديال الملح اللي كنديرو ديما. اسمحوا لي ما ذكرش معكم البيض. هنايا عندي 4 ديال البيضات، انا البيض عندي الحجم ديالو صغير، درت 4 البيضات. اللي عندكم الحجم ديال البيض كبير غادي ديروا غير 3 ديال البيضات. هنايا كما كتشوفوا زدت قبيصه ديال الملحه، وغادي نضيف البيض، ومن بعد غادي نضيف عليهم كاس ديال سكر سنيده، وغادي ندير الكل يطرب. انا غادي نطربهم بالعجانه، تقدروا تطربوهم بالطراب الكهربائي اليدوي ولا بالطراب اليدوي اللي ماشي كهربائي عادي. كتصدق هاد الكيكه كاع كلتا الحالتين، كتصدق كما باش ما طربتوها راه كتجي زوينه. حاولوا هاد الخليط لا طربتوها بالطراب اليدوي طربوها مزيان حتى تيرجع عندنا الخليط ابيض. هنايا درتهم يطربوا، غادي نخليها هكا يطربوا. غادي نمشي نقطع معكم التفاح اللي غادي نزين به. هنايا غناخذ واحد نصف حامضه، وغادي نبدا نقطع هكا في التفاح. غادي نقطعو هكا بشويه باش بقى محافظه على المنظر ديالو زوين. هكا كنحيدو هاد اللوب اللي تيكون لداخل بلا ما نهرسو التفاحه، كنحيدوها هكا وكنقطعوها قطع رقاقين، وكنديروا ليها عصير ديال الحامض باش ما كترجعش لينا هكا كحله، ما كتاكسدش. كما كتعرفوا التفاح راه كيتاكسد، خاصنا ضروري نديروا ليه الحامض. وغنستمر. صافي من بعد ما كملت التقطاع ديال التفاح وضفت ليه عصير الحامض باش ما يرجعش لنا اللون ديالو اسود. هنايا بعد ما طربت البيض وسكر سنيده، رجع الخليط على هذا الشكل هذا، كيضاعف الحجم ديالو، كيرجع اللون ديالو ابيض. ضروري من هذه المرحله هذه باش كتجينا الكيك خفيفه. هنايا غادي ندير في قشور ديال الحامض اللي حكيتهم، وغادي نضيف دانون وكاس ديال الزيت، وغادي نخلط الكل على سرعه ناقصه. هانتوما هنايا من بعد ما ضفت داك الدانون وكاس ديال الزيت وداك الحامض اللي عصرت، طربتهم هكا بقاو كيطربوا تنسجموا ليا الخلائط. غادي نديرو هنايا الدقيق الخليط عفوا. هنايا غادي ندير الدقيق، غادي نغربلو، ضروري ما تغربلو الدقيق. وغادي نضيف ليه ديك الخماره من فئه 15 غرام، تقدروا ديروا 2 خمارات من فئه 8 غرام. هنايا غربلت الكل، وغادي نبدا نضيف فيه بشويه شويه وانا كنطرب.
هكا كنبقاو نضيفها في الدقيق ديالنا والخماره. هنا كما قلت لكم استعملت 250 غرام. وصافي هنا من بعد عطفت الكميه ديالي ديال الدقيق كامله. نتوما الخليط ديالي راه ما كيكونش قاصح بزاف ولا رخو، عادي الخليط ديال الكيك المعتاد عادي. هنايا عندي هاد الطواجن اللي عندي هكا مربعه، تقدروا ديروا في اي لاطه بغيتو ديال الفرن. انا غادي نعبر لكم القياس ديال هاد اللاطه هادي. هنايا في الطول ديالها فيها 25 وفي العرض فيها 21. هكا عبرت لكم. الا كتوفروا على طاوه بحال هذه غادي تجيكم بحال الكيكه اللي درت انا. تقدروا ديروا في مول دائري ولا اللي بغيتو. قد ما كان المول صغير كتجي الكيكه طالعه، الا كان المول كبير راه كتجي نازله عادي. الكيكه ديال التفاح هكا كتجي من الاحسن كتجي هابطه. هنايا ضفت الخليط ديالي في المول، وغادي نبدا دابا نستف التفاح اللي قطعت معاكم. غادي نبدا نستف في الشرائح ديال التفاح كما غادي تشوفوا معايا. وهذه الكيك ديالي من بعد ما ستفت التفاح جبت رقائق ديال اللوز درتهم هكا في الجوانب. تيبقاو دوك الجوانب خاويين. حاولت هكا نضيف رقائق ديال اللوز، ضيفوا نتوما اللي بغيتو. وهنايا جبت كيس من الفاني ورشيتو هكا من الفوق يعطي واحد المذاق رائع. وهنا درت شويه ديال رشه خفيفه ديال القرفه وغندخلو للفرن اللي تيكون بارد. انا طيبتها في فرن كهربائي كنشعل من التحت حتى تنحس بها تحمرات، ونشعل من الفوق باش كيتحمر لها الوجه ديالها. وكنخرجها دات معايا 40 دقيقه. وهذه هي الكيكه ديالي من بعد ما خرجتها. دهنتها شويه بالكونفيتير ديال المشماش ورشيت عليها هكا شويه ديال السكر بودره. كما كتشوفوا كتجي كيكه رائعه لذيذه بزاف معلكه. العشاق ديال التفاح هذه اكيد غتعجبكم. وكيجي داك المذاق ديال الحامض بنينه بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوها. واكيد غادي نقطع معكم واحد طريف باش تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. كتجي قطنيه ولذيذه كما كتعرفوا. الكيكه ديال الياغورت كتجي بنينه بزاف. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم. ما تنساونيش باللي لايك ديالكم، البارطاج مع العائله والاحباب كيتعم الفائده. ما تنساونيش باللي لايك، واللي ما مشتركاش في القناه كنقولك اشتركي معايا اختي وفعلي الجرس باش توصلي باي جديد. هانتوما كتشوفوا كيفاش جات من الداخل كتجي روعه. نتمنىكم ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا الخبر. هانتوما غادي نقطع لكم تشوفوا كيفاش كتجي اسفنجيه وبنينه لذيذه بزاف. كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. شكرا لكم على المتابعه، الى فيديو قادم ان شاء الله.